السلام عليكم الاخوان والاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشوفوا درس في لاكسيس في لا باز دوني جيستيون دو كوموند او بيان سميتها بي دي كوموند. غادي نديرو الفورمولير دوثنتيفيكاسيون او اللي كنسميو لو فورمولير دو كونيكسيون، بمعنى اننا غنديرو لا بروتيكسيون ديال لا باز دو دوني. اون فا بروتيجي لاكسي دو لا باز دو دوني، يعني ما يمكنش شي واحد يدخل المعطيات ديال لا باز دوني حتى يدخل الاسم ديالو والرقم السري. اذا هذا هو النموذج اللي عندي هنا، هو هذا كما كتشوفوا. دونك نعطيكم اون بتيت ديمونستراسيون. اذا في لو شون هذا الفورمولا كيتكون من جوج ديال لي شون وجوج ديال لي بوطون. دونك لو شون الاول لوغين هو الاسم، اذا غادي نكتب الاسم باغ اكزومبل، وغادي نكتب لو مود دو باس. بالنسبه للمود باس غادي تشوفوا بانه كيخرج على شكل زيتوال، يعني ما كيكون سري ما كيبانش. الا كتب المود باس خطا او لا لوغين خطا، الا كليكا على فاليدي دونك كيعطيه لو ميساج ديرور فيه فوتر لوغين او مود باس est incorrect. دونك غيدير اوكي، نزوم عليه يعاود العمليه او يصحح المود باس. دونك بالنسبه ليا مثلا غادي نكتب لو مود باس صحيح. الوغ اون فوا نكليكي على لو بوطون فاليدي غادي افيشي ليا المنيو جينيرال، القائمه الرئيسيه. اذا على بركه الله غادي نخدموا هذا التمرين ان شاء الله. اول شيء غادي نفتح لا باز دوني ديالي. شنو مطلوب مني باش نصايب هاد لا ديمونستراسيون هادي؟ هي خاصني طابل فين غادي نستوكي لي زانفورماسيون، يعني الاسماء ديال لي زيتيزاتور، وخاصني فورمولير ديال الواجهه اللي غنعمر فيه باش نتكونيكتا، وخاصني ماكرو اللي غندير فيها لي زاكسيون. دونك ثلاثه د لي زوبجي اللي خصهم يداروا: طابل، فورمولير اي ماكرو. بالنسبه نكريو دابور اون فا كريي لا طابل ديال ليوتيزاتور اللي غنسميها تي يوزر. دونك غنكليكي سور لونغلي كريي، من بعد غنمشي كرياسيون. بون هاد لا طابل غيكون فيها 4 ديال لي شون. الشون الاول هو اي دي يوزر، تيب دو دوني ديالو غيكون نيميرو اوتو، في نفس الوقت غيكون هو الكلي بريمير. دونك غنكليكي على كلي بريمير. ما غادي نشونجي حتى شي حاجه، غنخلي غير لو شون الاسم ديالو و لو تيب. الشون الثاني هو نون كومبلي، لو تيب ديالو يبقى تكست كور ما غنشونجيش، يعني لو نون كومبلي هو الاسم الكامل ديال يعني الاسم الشخصي والعائلي. troisième شون هو لوغين، حيكون حتى هو تكست كور. عندنا بالنسبه لو شون لوغين غيكون سون دوبلون، يعني ما يمكنلوش يتعاود. اذا غنهبط لتحت في لا بروبريتي اندكسي غادي نردها وي سون دوبلون. دونك كترجع وي سون دوبلون. نرجع عاوتاني هنا الفوق باش نكتب لو كاتريام شون هو الباس، يعني الباس هو الباسورد، يعني المود باس. غادي نكليكي هنا في تيب دوني غنخليها تكست سي بيان. بالنسبه ليا دابا غنسجل لا طابل، غنكليكي على اونجستري. اسم لا طابل غنسميها تي تيري لويت يوزر، غنكليكي على اوكي. غادي نفتح لا طابل دوبل كليك، تي يوزر هي تزادت. غنحاول نعمر المعطيات ديال هاد، نسيزي شي جوج ديال لي زيتيزاتور، باغ اكزومبل محمد عماري، لوغين ديالو هو عماري، الاسم اللي غيدخل به، مود باس هو 1 2 3. الاسم الثاني هو سلمى تازي. الوغ غنديرو اللوغين ديالها هي تازي، مود باس 1 2 3 4. فوالا غادي نسجلو لا طابل ومن بعد غادي نفرميوها نسدوها. طبعا نكري
un formulaire ديال connexion أو formulaire d'authentification انطلاقا من un formulaire vierge يعني خاوي يعني en mode création. هاد الفورمولير ما عنده حتى شي علاقة بشي طابل، c'est un formulaire يكون indépendant. دونك غنكليكي على لونغلي كريي وغنمشي لجروب فورمولير création de formulaire وغادي نحاول نقاد هاد لو فورمولير. اول شيء غنختار لو كونترول في لونغلي كرياسيون، لو كونترول اتيكيت AA، نحاول نرسم ان كادر يسي باش يكون الشكل ديالو كبير، نزيد حتى 15 ونكتب العنوان gestion des commandes tirer se connecter entre. نقادو شويه الفورما ديال هاد لو كونترول، نمشيو لونغلي فورما، نختارو شي بوليس كوم اريال بلاك، لا تاي 16، لا كولور شوفو اللون اللي يعجبكم، ناخد لو فيولي اي لا كولور دو رومبليساج شوفو اللون اللي يعجبكم. داكوغ نزيد شي شويه نكبر هاد la zone, c'est très bien centré. نصغرها شي شويه في الهاوتور، نحاول نطلعها الفوق، نجيب قد الفورمولير وندير لها ان كونتور avec une couleur différente. ناخد violet, toujours violet. Voilà, c'est très bien. Le titre انا درتو الفوق. نرجع لونغلي كرياسيون، غادي نزيد دابا شون ديال لوغين. دونك غنختار لو كونترول ا بي، غادي نديسيني هنا لو كونترول، فوالا. دونك بالنسبه ليتيكيت ديالو غادي نشونجيها، نحاول نقسم من حاجات كبيره، غادي نكتب كلمه لوغين L majuscule. 2 points validé par entrée. situé نكبر شويه الارتفاع، نحاول نديبلاسي هاد الشي هادي. الون شونجي لهم لا بوليس بجوج فورما، لا بوليس اريال بلاك، كيكون تاخدو اي بوليس، لا كولور نوار، نزيد نكبر شي شويه. فوالا بالنسبه للوغين باقي ليا لاطاي مدرتهاش، نسيليكسيونيهم بجوج ندير لهم لاطاي 14. فوالا نزيد نكبر شويه لا hauteur. فوالا هاد لوغين نزيد نكبرو شي شويه. بالنسبه لا كولور د لوغين غناخد فيولي باغ اكزومبل، وبالنسبه لو شون اللي فيه انديبوندون غادي نشونجي له لا كولور دو كونتور نديرها حتى هي فيولي، شوفوا اللون اللي يعجبكم خذوا. من بعد غادي نكوبي ونكولي هاد لو شون هذا، غنسيليكسيونيه لي دو، كونترول سي بور كوبيي، كونترول في غندير كونترول في بور كولي. اذا نبدل له ليتيكيت ديالو نسميها مو دو باس. دونك مازال خصو يكبر لان جاني، دونك نقص منو شي شويه من هنا. فوالا نحاول ديبلاسيهم هنا لهاد الجهه، من بعد نكبر هاد جوج لي زيتيكيت. فوالا بعد نديرهم اليني ادروات، كليكي على البوطون اليني ادروات. فوالا تري بيان. غادي نسجل الفورمولير، نسيت ما سجلتوش، غنكليكي على انغيستري، غنعطيه الاسم F-8 كونيكسيون. من بعد غادي نغونومي هاد لي شون، نعطيهم ان اسم
بالنسبه للبروميير شون لوغين هو لا زون ديالو انديبوندون كليكي فيها بعد ما نكليكي فيها غندير لا توش F4 بالكلافيي باش افيشي لا في بروبريتي غنمشي لونغلي توت وغادي نطلع الفوق شي شويه باش نبدا نبدل لي بروبريتي البروبريتي الاولى هي نو غادي نعطيها اسم تكست لوغين اذا هذا الاسم هذا غنحتاجو نعقلوا عليه لان هو الاسم اللي غنحتاجوه في البرمجه دونك سميتو تكست لوغين اونتري دونك نرجع سميتو تكست لوغين لو شون الثاني انديبوندون ديال مود باس نكليكي فيها دونك غنعطيه الاسم هو تكست باس اونتري تعرفوا لي مود باس كيكونوا ديما بروتيجي يعني كيكونوا ماسكي يعني ملي كتجي تكتب في شي شون ديال مود باس ديما كيخرجوا لك لي زيتوال نجمات اذا كيفاش غنرجعوا هاد لو شون ماسكي غيخرج لنا لي زيتوال كنمشيو لونغلي دوني توجور حنا راه كنتواجدوا فيه تكست باس كنمشيو لونغلي دوني كنلقاو واحد لا بروبريتي سميتها ماسك دو سيزي دونك كنكليكيو فيها نقاط التتابع كنمشيو لنقاط التتابع كنقلبو هنا في واحد لا ليست كتخرج ليا هنا دونك كنقلب على مودو باس دونك كنختار مودو باس بالنسبه للمودو باس هذا ستا موديل دو ماسك اللي كيجي مع لاكسيس دونك كيخرج على شكل ايطوال بلاصه بحال دابا هنا بغينا نجربو كنكليكيو هنا في اسيي نكتبو شي حاجه كيبانو لنا لي زيتوال ماسك دو سيزي سي اون بروبريتي اللي مهمه في لاكسيس pour masquer ou là pour faire afficher des symboles d'une manière automatique باش كتسهل ولا باش كتكونترولي لا سيزي بالنسبه لينا من بعد ما اختارينا مود باس كنكليكيو على سويفون اي تيرميني تري بيان باقي لنا دو بوطون غادي نزيدوهم من بعد غادي نمشيو دابا لونغلي كرياسيون ونختار لو كونترول 4 اكس بوطون نحاول نرسم شي واحد هنا فوالا كنلغي هاد لاسيستون كنكليكي على انولي الوغ غنستعمل لا في دو بروبريتي ديال هاد البوطون كنكليكي في توت غنعطيه الاسم لو نون سي btn valide يعني validé لا ليجوند ديالو هي validé بالنسبه لا ديسبوزيسيون دي ليجوند غتكون ادروات باش تخرج ليماج غادي نخرج ليماج مع البوطون دونك غتكون لا ديسبوزيسيون دي ليجوند دروات وبالنسبه لليماج غنمشي لبروبريتي ايماج غادي نكليكي في نقطه التتابع وغادي نعيط على شي صوره عندي مسجله في البيسي غنمشي للباركورير البيرو عندي الدوسي مسجل فيه في البيرو ايكون نفتح الدوسي اوتوماتيكمون كتشوفوا معايا ان ما كيعطيني حتى شي صوره اذا خصني هنا واحد لا ليست مكتوب فيها بيت ماب غادي نشونجي فيها شونجيها بتوس اذا كيعطيني لي زيماج دابا كلشي كنقلب على ليماج ديالي دونك كنقلب عليها دونك ها هي لقيتها سميتها ليماج فاليدي كنكليكي عليها وكندير اوفغير اي اوكي تري بيان ليماج بنت نحاول اجوستي شويه هاد نكبرو شي شويه البوطون فاليدي بون نحاول اجوستي شي شويه غادي نشونجي له الفورما غنمشي فورما ستيل رابيد غناخد شي ستيل في بروندر هاد لا كولور وغناخد لا بوليس اريال بلاك et la couleur de texte le noir voilà et la taille par exemple la taille 14 نزيد نكبر شويه لو بوطون في لارجر دونك غنزيد واحد لا بروبريتي سميتها كورسور اون سيرفول نسيت ما درتهاش دونك غنختار مان سور ليان باش يخرج ليا لا مان كنبوينتي على لو بوطون تري بيان نزيد هادو نكبرهم شي شويه تري بيان فوالا مرة نسجلو اذا غندوبليكي هاد البوطون غنسيليكسيونيه ندير كونترول سي كونترول في
باش بلا ما نعاود نرسم البوطون من جديد غنحاول ديبلاسيه قبلتو. بون هاد البوطون هذا غادي نبدلو كيلكو بروبريتي. دونك لو نون غيرجع سميتو BTN كيت يعني كيتي. لا ليجوند غترجع كيتي. بون ما نشونجيش لا ديسبوزيسيون د ليجوند و الكورسور اون سيرفول. غادي نشونجي غير ليماج. دونك غنمشي للايماج نقطة التتابع ديالها باركورير. من بعد نمشي للدوسي ديالي في البيرو ايكون ونجي هنا لا ليست اللي فيها بيت ماب ونختار توس. دونك ليماج اللي غنختار ها هي انولي اوفرير اي اوكي. تري بيان. نشونجي لو لو ستيل من الفوق. ستيل ناخد باغ اكزومبل هاد لا كولور. غادي نسجل نحاول نصغر شويه الارتفاع ديال الفورمولير. دونك الفورمولير غنديرو قد هكذا فوالا. وغنعاود نسجل. قال لي كيلكو بارامتر في كيلكو موديفيكاسيون غنديرها الفورمولير. دونك نرجع لا فوي بروبريتي غادي نختار من لا ليست هنا فورمولير. بون غنخدم باللونغلي توت. اول بروبريتي غنشونجي ليجوند هو لو تيتر اللي كيتافيشا الفوق. نكتب كونيكسيون. نوعية الفناتر فناتر كونتكستويل يعني فناتر انديبوندونس غندير فيها وي. غنمشي عاوتاني السونطراج اوتو لا بروبريتي سونطراج اوتو باش تجيني الوسط لا فناتر في ليكرون غندير وي. واحد لا بروبريتي سميتها فيشي سيليكتور فيها وي غردها نو. و بوطون ديبلاسمون تا هما نو. وغادي نجي لتحت مرة نزيد شي شوية ماشي تحت مرة غير شي شوية. نلقى لا زون دو كونترول باش كنحيدو داك البوطون فيرمي اللي تيكون الفوق اغروندير ايتترا. دونك غنرجعها نو زون دو كونترول نو. غادي نسجل كي كاين انغوجيستري وغادي نفيرمي الفورمولير وغنتيستي من جديد. دونك غنعاود نفتحو من جديد. ها هو اف كونيكسيون كنفتحوه فوالا ها هو خرج ليا تري بيان. نجربو دابا لا سيزي. دونك لوغين دونك يكتب ان تكست. بالنسبه للمود باس كيخرجوا لنا لي زيتوال تري بيان. دونك كنكتب مود باس كيعطيني لي زيتوال لانني درت ماسك دو سيزي سميتو مود باس تري بيان. دابا اون فا اوتوماتيزي هاد لاكسيون ديال فاليدي اي كيتي. بالنسبه لفاليدي غنخدمو بواحد الماكرو فيها بلوزيوغ اكسيون. داكوغ. بالنسبه لكيتي غيكون فيها اونيكمون اون سول اكسيون. غنبدا بكيتي باسكو ساهله. غادي نفتح هاد الفورمولير بالمود كرياسيون. غادي نكليكي على البوطون كيتي. من بعد غنمشي لا فوي دو بروبريتي ايفينمون سور كليك. Alors sur clic, نقطة التتابع générateur de macro OK. تعطيني لا ليست دي زاكسيون. هنا غادي نختار l'action fermée pardon l'action quitter access. Donc سميتها quitter access et j'enregistre et je ferme. بعد كنسجل. نمشيو دابا المود فورمولير نجربو لاكسيون واش غيكيتي ليا لابليكاسيون. غادي نكليكي على كيتي تري بيان. دونك هادي ماشي هادي دونك هادي باز دوني اخرى. غنعاود نفتح لابليكاسيون من جديد. دونك هادي فوالا. بالنسبه لاكسيون فاليدي غادي دار باغ اون ماكرو اكسترن يعني خارجيه ما دارش في وسط البوطون بحال اللي درنا كيد. اذا هاد لا ماكرو هي اللي غندير فيها لا ليست ديال لي زاكسيون وغنسجلها وغنشرح لكم شنو غندير فيها في الداخل ديالها. دونك هاد الفورمولير غادي نسدوه غنفيرميه. الا بغيتي تسد لكم كتجيو هنا فين مكتوبه كونيكسيون باليمين كديروا كليك ضربه فيرمي. كنمشيو كريي على اليمين كنلقاو ماكرو فوالا ماكرو غنسجلها.
نعطيه اسم ام تيري لويت كونيكسيون. اوكي. بالنسبه لي زاكسيون اللي غنديرو في وسط هاد في وسط هاد لا ماكرو هادي غادي نشرحها لكم في هاد الملف هذا اللي تشوفوا معايا. هاد الملف فيه الفونكسيون اللي غنستعنوا بها هي لا فونكسيون ريش دوم وكذلك لا فونكسيون اي نول. بالنسبه لا فونكسيون ريش دوم c'est une fonction de recherche في l'access اللي بحال الاكسل كاينه لا فونكسيون recherche v recherche h index. l'access تا هو عنده دي فونكسيون دو recherche معروفه لا فونكسيون ريش دوم. c'est une fonction normalement c'est une fonction اللي كتبرمج يعني هي تلقى في لا بروغراماسيون سميتها دي لوكاب. دونك اللي كيكتبها بالكود في بي كيسميوها دي لوكاب واللي بغا يكتبها عادي كوم سا كيكتب فرنسيه ريش دوم بوتيت حتى بالونجلي سي ريش دوم. بالنسبه او اكسبير عندها ثلاثه ديال لي بارامتر كاين اكسبرسيون دومين بوين فيرغول اي كريتير. دونك يكونوا هاد لي زارغومون تيكونوا اونتر لي غيومي ضروري لي غيومي. expression يعني هو لو champ à trouver يعني ou bien la valeur à trouver. donc هي شنو الدور ديالها كتغوشيرشي la valeur d'un champ particulier يعني كتبحث على واحد القيمه ديال واحد champ معين qui fait partie d'un jeu d'enregistrement اللي كيتواجد زعما في واحد الطابلو. يعني هاد لو طابلو كنسميو حنا دومين يعني يقدر يكون اون طابل او بيان اون روكيت. بالنسبه للدومين هنا غيكون هو لا طابل تي يوزر. وبالنسبه لو شون اللي غنبحثوا عليه اللي غنتروفيه هو لو شون ديال ايدي يوزر. ايدي يوزر باسكو هو لو شون ديال لا كلي بريمير ديال لا طابل تي يوزر. غادي بالنسبه للكريتير هنا غيكون الشرط اللي غتحط باش يبحث كونديسيون اللي غدار. دونك كريتير ici c'est comme l'access pardon comme les requêtes le paramètre critère اللي كنستعنوا به باش كنحطوا شرط. وهذا الشرط غيكون شرط مركب من جوج ديال لي كونديسيون يعني جوج ديال الشروط. غادي نحتاج لا فونكسيون اي نول. اي نول يعني لا فالور نول يعني نول مقصود بها هي عندكم تسحبوها نول هي زيرو منعدمه. لا المعنى ديالها هي une expression ne contient pas de données واحد l'information اللي ما كتحتوي على حتى شي معطى. الوغ هاد اي نول شنو كتغونفويي شنو كتافيشي كتافيشي اون فالور لوجيك يعني فغي ولا فو. اون فالور لوجيك كتعني اما فغي ولا فو. كان افيكتي هاد لا فونكسيون اي نول على شي فونكسيون اخرى بمعنى غادي غونفويي لو ريزولتا فغي. الا كان فغي شنو غيعطي ولا كان فو الريزولتا فو دونك شنو غيعطي نتيجه اخرى. بالنسبه للشرح ديال لا سانتاكس دو فيريفيكاسيون اللي عندي هنا غتكون هنا اي نول هي الاولى. اي نول غيكون هي اللي غادي تيستي هاد لا فورمول كامله ديال ريش دوم. فورمول ديال ريش دوم ريش دوم غيكون فيها لي بارامتر ديالها يعني اكسبرسيون دومين اي كريتير. بالنسبه ريش دوم كتافيشي ريزولتا دو ريشيرش اون فالور ديالو. الا كان لقى لا فالور دونك سي بيان غيتكونيكطا ليا با د بروبليم. وإلا ما لقاش يعني غيعطيني ميساج ديغور. ميساج ديغور اللي غيخرج ليكرون ليوتيزاتور باش يفهم بانه دار كتب شي حاجه خاطئه. شكون اللي غادي فيريفيي لا فالور نول. نول يعني لا فالور ne contient pas de données valides هي لا فونكسيون اي نول. داكور هي لا فونكسيون اي نول. بالنسبه اي نول عندها قوس قبل غيش دوم وفي النهايه ديال لا فورمول كما كتشوفوه كيتسد القوس ديالها.
وما كاين اللي كاين لداخل كلهم تابعين لا فونكسيون ريش دوم. ريش دوم غنقراو دابا شويه ريش دوم. بالنسبه لريش دوم غيكون فيها اول بارامتر هو ليكسبرسيون هنا هو ايدي يوزر، يعني علاش كنبحثو باش نعرفو هداك ليوتيليزاتور كاين ولا ما كاينش، غنعرفوه بالايدي ديالو يعني بالكلي بريمير ديالو ايدي يوزر. بوان فيرغول غادي ندوز دومين يعني هو لا طابل. الوغ لا طابل هنا هي تي يوزر، فين غادي يبحث؟ غيبحث على هاد الايدي يوزر من لا طابل تي يوزر. بوان فيرغول غندوزو الكريتير يعني الشرط هنا. اذا باش غيوجد هاد اللوغين هذا غيفيريفي بانه كاين، تلقى واحد لا كومبينيزون ديال واحد المقارنه غتكون اونتر لو شون لوغين هذا يعني هو لو شون qui se trouve dans la table T user. انا هنا راك ويلا كريت لا تابل يوزر عطيت السميه ديال لو شون لوغين، غيقارنو بلو سين ايغال يساوي لو شون تيكستي لوغين. هاد تيكستي لوغين هو لو شون اللي كيتواجد في الفورمولار اف كونيكسيون. الا كان لوغين كيساوي تيكستي لوغين اند هنا يعني هي اي، ملزوم عليك تكتبها بلونجلي، لا ما كتخدمش الا كتبتي اي بالفرنسيه. اند المود باس يعني باس لو شون باس كيساوي تيكستي باس. دونك هذه هي لا كونديسيون ديال البحث ديال نقولوا ديال الشرط. الى لقى اون فالور نول، الا كانت هاد اي نول فري يعني الا لقى فالور نول هي اي نول فري، كانت القيمه ديالها فري، اذا غيعطيني ميساج ديرور. هنا لاحظوا معايا لا سانتاكس اللي داير هنا في هاد بالنسبه للكريتير. كاينه هنا واحد الكيومي بزرق هنا باش كيبدا، لان هنا لا لاحظتوا معايا كريتير عنده كيومي مفتوح وكيومي مسدود، وهذا زرق ها هو مفتوح على فيرميتور ديالو في الاخر. من بعد ايغال كاينه ابوستروف عاد كيومي. الوغ هنا كيومي هاد تيكستي لوغين ضروري باش تدخلو في وسط هاد لا فورمول خصو لا كونكاتيناسيون، خصو لوبيراتور اي كوميرسيال قبل منه وبعد منه، لان هاد لو شون سي ان شون تكستويال يعني تكست ماشي رقم. كون كان هاد الشون رقم ما ديرش كاع هادشي كامل، دير لوغين تساوي تكستي لوغين بلا هاد الرموز كامله. ولكن كي يكون تكست ضروري نديرو هذاك لوبيراتور اند قبل لو شون وبعد لو شون، خصو يكون بين جوج ديال لي كيومي، وما يمكنش نديرو لي كيومي في وسط لي كيومي. دابا هاد الخضر ما يمكنش يديرو في وسط ديريكتومون في وسط هاد الزرق، غيوقع له كونفلي. دونك غيوقع ان كونفلي. دونك كنديرو اوبيراس كنديرو لابوستروف قبل منها و ابوستروف بعد منها باش كيعرفها ان هادي راه سي اون شين دو كاركتير، يعني هذا راه سي ان تكست. داكور. موراها كدير اند، موراها لو شون باس نفس الطريقه ابوستروف كيومي. شنو هو لو شون كوريسبوندون ديالو؟ هو ان تكستي باس اند كيومي ابوستروف كيومي، والاقواس كيتسدو ديال جوج ديال لي فونكسيون، وحده ديال ريش دوم وحده ديال انول. على بركه الله نحاولوا نطبقوا هاد العمليه. غادي نمشيو لا باز دوني ديالنا، رجعنا لا ماكرو ديالنا اللي سميناها ام كونيكسيون. اول اكسيون غادي نختار من هاد لا ليست هي سي شرط سي. اذا لو شون غنكتب اول فورمول هي لا فورمول اي نول هي الاولى، موراها لا فونكسيون ريش دوم. ريش دوم غيكون فيها اول حاجه ليكسبرسيون. اذا غندير كيومي ليكسبرسيون هنا هو اي دي يوزر. شنو هي لا فالور اللي كنبحثوا عليها؟ هي اي دي يوزر. بوان فيرغول غادي ندوزو الدومين. دومين هي لا طابل تي يوزر. دونك كيومي تي يوزر. قبيله في لا فورمول عطيتها لكم بال يسميوهم لي كروشي، يعني ماشي مزدوجتين، كيسميوهم معقوفتين. يمكن تكتبهم بلا معقوفتين، دونك تكتبهم هكذا
ولكن الا كانت لا طابل فيها ليسباس زائد اولا لي زاكسيون من الاحسن يداروا لها لي زابوس اللي يداروا لها لي كروشي يعني معقوفتين. بوان فيرغول غادي ندير دابا الشرط ديالي. الو الشرط قلنا منين كيتكون الى عقلتو غادي ندير كيومي هي الاولى يعني كريتير ضروري دير لا كيومي. دونك لوغين نبدا بلو شون الاول اللي غادي نتيستي اللي غنقارنو هو لوغين ايغال غادي نفتح ابوستروف موراها كيومي اسباس اند موراها لو شون تيكستي لوغين موراها اند ندير واحد الاند اسباس كيومي ابوستروف. غادي نزيد لوبيراتور اند غنكتب اند اي لازم عليهم بجوج ومي كومباريهم بجوج اند غندير عاوتاني لو شون تاني هو باس هذا اللي كيتواجدوا في لا طابل تي يوزر كيساوي ابوستروف كيومي اسباس اند لو شون اللي غتكومبارا معاه هو تيكستي باس اند كيومي ابوستروف اسباس كيومي. هاد الكيومي الاخرانيه هي اللي كتسد ليكسبرسيون كامله ديال الكريتير. غادي نسد الاقواس في الاخير جوج اقواس. تري بيان. الوغ من بعد الا كانت هاد لا فونكسيون ريش دوم لا فالور ديالها نول شنو خصها تعطي؟ شنو غتعطيني؟ ميساج ديرور. الوغ الميساج ديرور غنكليكي هنا في لا ليست ديال لاكسيون غنقلب على زون ميساج. اذا زون ميساج هي لاكسيون غادي نكتب فيها شي ميساج votre login ou mot de passe est incorrect. Alors بالنسبه للتيب يمكن تاخذوا اي تيب. هنا ناخذ لو تيب بوين ديكسكلاماسيون. وبالنسبه لو تيتر غادي ندير لو تيتر نكتب باغ اكزومبل ايرور ديدونتيفيكاسيون. كتب العنوان اللي يعجبك. تري بيان. صايي يمكننا صافي اون بو يمكننا نساليو هاد لوبسيون نزيدو شي اكسيون لا بغيتو نزيدوها سينو بلاش كافينا هاد الميساج هذا. دونك غنمشيو مور فان دو سي يعني الا كانت لا فالور ديال ريش دوم غتكون نول غادي يعطيني ميساج داليرت. وإلا كان العكس يعني ما كانش لا فالور نول يعني هنا راه عندنا يمكننا نزيدو اون اوتر كلوز ديال اجوتي سينو. الوغ بالنسبه لاجوتي سينو اجوتي سينو هي هذيك. الوغ سينو الا كان العكس شنو غتعطيني؟ اول شيء غادي يفرمي لي هذاك الفورمولير لاكسيون فيرمي فورمولير. دونك غنمشي فيرمي فenêtre نون دوبجي غيكون دونك تيب دوبجي غيكون فورمولير. لو نون ديالو لا ليست الثانيه نون ديالو سي اف كونيكسيون. صافي من بعد لاكسيون ديال فيرمي فenêtre غيدير لاكسيون اوفغير فورمولير غيفتح لنا فورمولير اخر. الوغ عطاتنا خرجتنا فورمولير نون فورمولير من لا ليست غادي نختار فورمولير اف منو. صافي دونك فوالا انا ساليت. دونك غادي نسجل لا ماكرو ديالي. دونك نعاود ريزومي ليكم. الا كانت لو رونفوا ديال سي لا فونكسيون ريش دوم الفالور ديالها اي نول اذا غتعطينا
الميساج داليرت، الميساج ديرور. سينون الا كان العكس غادي يفيرمي ليا ديك لا فوناتر، ومن بعد غادي يفتح ليا لا فوناتر ديال اف منو، يسد ليا لا فوناتر ديال الفورمولير اف كونيكسيون، وغادي يفتح ليا الفورمولير الثاني هو اف منو. فوالا غادي نسجلو لا ماكرو ديالنا وغادي نسدوها. دابا غنحاولو نافيكتيو لاكسيون ديال هاد الماكرو، هادي لي زاكسيون ديال هاد الماكرو في اف كونيكسيون. نكليكيو باليمين على الاف اف كونيكسيون، غنديرو مود كرياسيون، نكليكيو على البوطون فاليدي، وهنا غنفيد بروبريتي في ايفينمون سور كليك. غادي ما نكليكيش على نقاط التتابع، غنكليكي على لا فليش على لا ليست. هنا غتلقاو بان لا ماكرو ديجا مسجله هي ام كونيكسيون، نكليكي فيها. من بعد غادي نسجل العمليه، من بعد غادي نسد كاع ديفينيتيفمون فورمولير وغادي نتيستي العمليه. دونك غنفتح الفورمولير اف كونيكسيون. اذا مي نورمالمون خصكم تعرفوا بان هذا خصو يرجع هو اللي كيتفتح باغ ديفو، يعني ملي غنفتح ونسد نورمالمون غيعطيني هذا هو الاول اللي غيخرج ليه، لان ديجا عندي واحد لا ماكرو سميتها اوتو اكزيك كنا صايبناها، حددنا الفورمولير اف منو هو اللي كيخرج. دابا غنرجعو اف كونيكسيون هو اللي كيخرج باغ ديفو. اذا غنمشي للماكرو اوتو اكزيك، غنكليكي عليها باليمين، هي اوتو اكزيك كاينه لتحت، كليكيت عليها باليمين مود كرياسيون. دونك هذا غير نسدوه. الوغ هنا نون دو فيها اوفري فورمولير، نون فورمولير اف منو غادي نرجعها اف كونيكسيون، وغادي نسجل هاد لا ماكرو هادي. اذا غنمشيو نفتحو لا ماكرو اوتو اكزيك نجربو. اذا هو عطاني اللوغين، هذا هو اللي كيخرج باغ ديفو. اذا غنتعمد نكتب الاخطاء، غندير فاليدي، هو عطاني فوتر لوغين او مود باس اي انكوريكت. دابا غادي ندير عماري باغ اكزومبل تبقى صحيحه، مود باس ديالو 1 2 3. اون فوا ندير فاليدي، باردون سي جو كليك سور فاليدي. دونك هو سد لي هذاك الفورمولير ديال الكونيكسيون وفتح لي الفورمولير ديال المنيو جينيرال. كيبقى لينا دي زوبسيون خصنا نزيدو دي ريغلاج نديروهم لهاد الفورمولير لهاد لا باز دوني باش نبروتيجيو لاكسيون. وغادي نحيدو هاد الفولي د نافيغاسيون انطلاقا من فيشي اوبسيون البارامتر باز دوني اكتيف. الو يمكن لكم تكتبوا هنا التيتر ديال لابليكاسيون، كتبوا اللي عجبكم. ندير مثلا بلونغلي كوموند ماناجر، تعرفوا الاسماء اغلبيه تيكونوا بالانجليزيه. وهنا كنلقى لوبسيون سميتها كومباكتي لور دو لا فيرميتور، كنكوشيها. هادي مزيانه تبقى لان فيما تسد لا باز دوني، فيما تكيتي لا باز دوني غادي يريباريها وغادي يضغط عليها، يعني ما تبقاش لاطاي ديالها كبيره. غادي نشوف عاوتاني واحد لوبسيون سميتها افيشي لو فولي د نافيغاسيون، كنديكوشيها. هادي هي اللي كتعطيني ديك الفولي اللي على اليسار. زيد واحد لوبسيون سميتها اوتوريزي لي منيو كومبلي، دونك حتى هي كنحيدها كنديكوشيها. فوالا هادشي اللي غنحتاج دابا حاليا. غادي ندير نكليكي على البوطون اوكي. غادي نكيتي لابليكاسيون ديفينيتيفمون ونعاود نفتحها من جديد باش نجرب العمليه واش نجحات ولا لا. كليكي فوالا. دونك لاحظوا معايا مابقاش كيبانو كاع لي زوبجي ديال لاكسيس، كلشي تماسكا. اذا لوغين غادي نكتب تازي باغ اكزومبل، نجرب التازي. ندير مثلا 1 2 3 4. جو كليك سور فاليدي. فوالا هو عطاني الفورمولير منيو جينيرال. مسألة أخرى باش نبين لكم، إلا كنا باغيين نرجعو نموديفيو شي حاجة في هاد لا باز دوني، لأن دابا كلشي ولا ماسكي، مبقاش كيبانو ليا لي طاب لي روكيت لي فورمولير لي زيتا لي روكيت.
دونك غنضطر نسد لابليكاسيون نوريكم واحد التريك باش تعاودو تافيشيو لو كونتوني ديال لا باز دوني. كنكليكي على كيتي، ملي غنمشي نفتح لا باز دوني قبل ما نفتحها قبل ما نكليكي عليها، دونك ها لا باز دوني عندي هنا كنبقى نتكي على لا توش شيفت. لا توش شيفت هي السهم اللي كيشوف الفوق اللي فوق من لا توش كونترول، كنبقى نتكي عليه ما كنحيدش صبعي، كنبقى نكليكي وما محيدش صبعي، كنلاحظ هي تزادت ليا لا باز دوني، كنعاود نفتحها هكا عادي كنلقى كنلقى ها هي عطاني الكود سورس. اذا قبل ما نفتح لا باز دوني كنبقى متكي على شيفت. دونك هو دخل ليا لا سورس ديالي، دخلت دابا شفت كلشي اللي عندي هنا. الا بغيت نعاود نتيستي من جديد بلا ما نسد ونفتح كنمشي لاوتي باز دوني كنلقى هنا كومباكتي اي ريباري. دونك هادي لا كوموند كتعاود تسدها بحال اللي كتعاود تسدها وتفتحها من جديد. دونك فوالا، كنتمنى تكونوا فهمتوا، وان شاء الله تعاودوا هذا التمرين هذا ان شاء الله، لان غنحتاجوه في البروجي دو فان ديتود ولا اي واحد اللي بغى يديفلوبي شي ابليكاسيون. اذا كنشكركم بزاف، كنتمنى تكونوا عرفتوا هذه العمليه ان شاء الله، والى حصتي القادمه ان شاء الله.